العازم إلى المرافق الشخصي لكي يترجل المسؤول من العجلة. تقوم العناصر بتأمين له الحماية الكاملة بتوفير له الحماية بدرجة 360 درجة. نلاحظ عناصر الحماية بالمراقبة والانتشار وملاحظة أي شيء غريب. بعد ذلك يسير المسؤول مع العناصر الحماية بتأمين له الحماية الكاملة المتوفرة له. يتعرض المسؤول إلى هجوم ويشكل له جداران. الجدار الأول يقوم بإخلاء المسؤول إلى العجلة التابعة له لنقله خارج منطقة الخطر. تتقدم عجلة المسؤول من بعد العجلة القائدة. أما الجدار الثاني فيقوم بمشاغلة العدو ويبدأ بالانسحاب عكس خط النار، لذلك تأمين الحماية الكاملة للمسؤول.